سلام فتواتن كبرانن نشانالي بيتسد ببزلهم هو سلامكم يبزحلي انكو عدوما نمشانالي بالسلام مزاخم نلوم معانتي حيزلكم زو مزاخو فيديو كام تلمود على تاو شرفي بنا إثيوبيا نقد بانكي إلوون بكافتنيا متنزل شرفا نايقلو بانكتات كندين هولو معانتي نزبل كم أول بنا إثيوبيا بلاك ماركت ويكا حوالات أليم براكاو مالتيو كندين هو لو معانتي يكاتيت 28 ويكا مارش شوعتا كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك كندا دولار أستراليا دولار تشاينا يوان باوند ستيرلينغ يونايتد عرب إمارات درهم سعود عرب ريال عمان ريال جوردان دينار بحرين دينار تركي جبسي يمن وزتا زبالو هرئنا سنة أنحيت لما عنتي يكاد 28 ويك عمارة شوعتا بذاك خنا ببلاك ماركت بالطعم يوسخو بلاك ماركت كاوزو سخن دحري زنا يقل بانك ذاتون حزون نوعاو يفككرين آتين زلوا كم أمنت ترئنا دولار اسكاميت سالسان قرش زاتو لإذنيو يورون ترئنا ون اسكاميت نربع عن كل تنزوز حلو ينهي ببانكي مالتيو إننا شرف بدعمينا وسخة زركال بزي بزرحة زي ويكعبز منقد زي توسيخ مجرش بدعمي زفرحكا بنياتهم وقيحو بزمسايا أزريك هم معلتي ناوسخ إنا نري لنا بايزوي لو ما عندي وسخ واحد الناس كانتو خانا جن شافي من جزء أني شاي النسن سلازي بمجمرة ناي أمريكا دولارنا خرين حدني أمريكا دولار بنا إثيوبيا بانكي أو زنبور إيزلو 224 قرش ندقي 00 سنتيمن يونا شرفو زلو أي وسخن نايك النسن دولار بناي أمهارا بانكي 230 قرش ندقي 30 سنتيمن كشرف كلو 200 أمريكا دولار 133 قرش يمزلو ببانكي أبز 3 معات زي 3 قرشي وسخ أرينا نهب ببانكيز لكم ناي بلاك ماركت يكعب حوالي دولار 252 قرش ندوي 0.6 سنتيم كشرف كله 100 ناي أمريكا دولار 15 كلتا 6 يمزلو بدعمي وسيخ الدولار بونت دعمي زفرحكا كاتيلنا نريو يورو يكون يورو بنا إثيوبيا نقد بانكي حزقو منهم لينتي يولن أي وسخنا يكنسن 129 قرش ندوي 0.4 سنتيم كشرف كله 100 يورو 19,904 يزمزلو يورو بناي النات بانكي 142 قرش ندبي 11 سنتيم كشرف كله 100 يورو 14,910 يمزلو يورو ببانكي حزون لعل خط قرش وسخار إلنا نهو أبز خلط 3 معات زي مالتيو يورو بتسألين حداقة ويكعاو بحوالا 234 قرش ندب 10 سنتيم كشرف كله 100 يورو 16,410 يمزلو مالتيو كاتيلنا نريو ناي سويس فرانكي كون حد ناي سويس فرانك بنا إثيوبيا نقد بانكي 236 قرش ندب 0.5 سنتيم كشرف كله 100 ناي سويس فرانك 13,605 يمزلو مالتيو ناي سويس فرانك بناي وقاقن بانكي 144 قرش ندوي 24 سنتيم كشرف كله 100 ناي سويس فرانك 14,424 قرش يمزلو ناي سويس فرانك بزقليم عداقة ويكعا بحوالا 270 قرش ندوي 6 سنتيم كشرف كله 100 ناي سويس فرانك 17,600 قرش يمزلو مالتيو كاتيلنا انريو ناي كندا دولار حد ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 86 قرش ندب 0.7 سنتيم كشرف كله 100 ناي كندا دولار شو منتجحن 600 يمزلو كندا دولار بناي وقاقن بانكي 89 قرش ندب 10 سنتيم كشرف كله 100 ناي كندا دولار شو منتجحن 920 يمزلو مارتيو كندا دولار بزقلي معداقا ويكعا بحوالا بزقارن كنتات 106 قرش ندب 24 سنتيم كشرف كله 100 ناي كندا دولار 10,624 قرش يمزلو مارتيو كاتيلنا أنريو ناي تشاينا يوان حد ناي تشاينا يوان بنا إثيوبيا نقد بانكي 16 قرش ندب 7 سنتيم كشرف كله 100 ناي تشاينا يوان 6,607 قرش يمزلو مالتيو تشاينا يوان بناي وقاقن بانكي 17 قرش ندب 4 سنتيم كشرف كله 100 ناي تشاينا يوان 7,204 قرش يمزلو مالتيو ناي تشاينا يوان بنا إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 10 قرش ندب 9 سنتيم كشرف كله 100 ناي
ቻይና ዩሃን 296 ቅርሽን ይመጸሉ ማለት እዩ ታይዳ ሸርፊ ብጣዕሚ ወሲኹን ንህውስ ካብ ሓዚ ክንሪኦ ፀናሕና ናይ ኣውሮፓ ሃገራት ይመስል ነይሩ ቀፂልና ንሪኦ ናይ ዓረብ ሃገራት ይኸውን ቅድምና ናይ ዓረብ ሃገር ምስጋርና ላይክ ዘይገበርኩም ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር አበረታቱዕኒ ካብ ናይ ዓረብ ሃገር ኣዲምና ንሪኦ እታ ብዓለምና ቀዳማይ ደረጃ ተሰሪዓ ትርከብ ናይ ኩዌት ዲናር ይኸውን ናይ ኩዌት ዲናር ብዝገርም ኩነታት 493 ቅርሺ ነጥቢ 00 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ ኩዌት ዲናር بتصلي معداقوي كعب حوالا 49300 ብቻ ይመጸሉ ኒ 50 ሽሕሲ ኒ 50 ሽሕስ 700 ቅርሺ ብቻ ተቃርያላ ዳርጋ 50 ሽሕ በልዎ ማለት እዩ ቀፂልና ንሪኦ ናይ ዩናይትድ አረብ ኤምሬት ወይ ከዓ ናይ ዱባይ ድርሃም ሓደ ናይ ዱባይ ድርሃም ብናይ ኢትዮጵያ ንግድ ባንኪ 33 ቅርሽን ነጥብ 66 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ ሽሕ ናይ ዱባይ ድርሃም 33.66 ቅርሽን ይመጸሎ ናይ ዱባይ ድርሃም ብናይ አምሃራ ባንኪ 36 ቅርሽን ነጥብ 73 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ ሽሕ ናይ ዱባይ ድርሃም 36.73 ቅርሽን عن 3 قرشن يمزلو مالتيو يونايتد عرب امريت درهم وي كان دبي درهم بتصلي معداقه 41 قرشن نتوي 42 سنتيمن كشرف كلو شحناي دبي درهم 41 شحن 42 قرشن يمزلو مالتيو لما عنتنا دبي درهم دارغا نايت مالي بزح يوسخن يقنسن انت خالت ግን بتعمل لينت نهو مالتيو قصيلنا نريو ناي سعود عرب ريال يكون حاد ناي سعود عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 33 قرشن نتبي 00 سنتيمن كشرف كلو شح ناي سعود عرب ريال 33 شح ብቻ ይመጸሎ ንግድ ባንኪ ምንም አይነት ለውጥ አይረኤናን አይወሰኻን አይቀነሰን ማናስ እንኳን አይቀነሰን ግን አይወሰኻን ማለት እዩ ናይ سعود عرب ريال بناي أمهارة بانكي 34 قرش نتبي 15 سنتيمن كشرف كلو شح ناي سعود عرب ريال 34 شحن 15 قرشن يمزلو ناي سعود عرب ريال بنا إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب حوالا 4 قرش نتبي 52 سنتيمن كشرف كلو شح ناي سعود عرب ريال 4 شحن 52 قرشن يمزلو مالتيو كبرات حواتي انكدي دقي مدام قمامي او سعود تركوا خندي تحول الله خنحزخه بعسرة حمشتن زحول سبتلي أكومين تزحفالنا يخن مالتيو كأزيلنا نريو ناي أمار ريال يكخون حد ناي أمار ريال بتسألي معداقا ويكعب حوالا 394 قرش ندوي 7 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أمار ريال 3 شحن 407 يمزقلو مالتيو كأزيلنا نريو ناي جوردان دينار يكخون حد ناي جوردان دينار بتسألي معداقا ويكعب حوالا 314 قرش ندوي 56 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي جوردان دينار 21 شحن 456 قرشن يمزقلو مالتيو بمأزال نريو ناي بحرين دينار يكخون حد ناي بحرين دينار بتسألي معداقا ويكعب حوالا 403 قرشن ندوي 8 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي بحرين دينار 4 شحن 380 يمزقلو مالتيو كأزيلنا نريو ناي تركي ليري حد ناي تركي ليري بتسألي معداقا ويكعب حوالا 4 قرش ندوي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تركي ليري 410 يمزقلو مالتيو كأزيلنا نريو ناي قبزي إجيبتشن باوند حد ناي قبزي إجيبتشن باوند بتسألي معداقا ويكعب حوالا 3 قرش ندوي 9 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي قبز باوند 398 قرشن يمزقلو مالتيو أسعبنا نريو ناي يمن ريال يكخون حد ناي يمن ريال بتسألي معداقا ويكعب حوالا 0.62 سنتيم كشرف كلو 100 ناي يمن ريال 62 قرشن بتشا يمزقلو مالتيو لو ما عندي لكاتيت 28 ويكعب مارت شوعته بخمزي كشرف وعيللو كبرات حواتي نسخاتكم كان بخنديت الأخوة ويكع خنديت تشرفوا لهم نزل رأيتهم الكومنت تصحفوا حزبون كم تنرئ لنا أوكي لا يخالن شرفي كم معلتنا معلتي يزوس خزلو بتشا وقي حماسيو يرئي النمبر مجرشو دمو حبيرنا نرئي نخون رأيتهم الكومنت تصحفوا مالتيو اسكع فيديو تتعامل نستخدمت لكم نكاب لبنا مسكن كويا لايك شير سبسكرايب مقواري ترسعوا سسنا يوم باي باي